السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ هانيين؟ تنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو وما خاطيكم حتى خير ان شاء الله. المهم غنبدا معكم بالنسبة لاخوتي سولوني على المقالي اللي زوينين. المهم على تجربتي والحوايج اللي جربت منهم بطبيعة الحال. المهم جربت هادو البنات، هادو غزالين. المهم كيدخلوا عندي انستغرام وداكشي، مرحبا بكم. اللي مازال ما دخلش الانستغرام، فاطمة ساكي هم السمية ديال القناه، مرحبا بها تما. المهم هاد la marque البنات زوينة، لا في الكاسرونات ديالها ولا في التنقي، حتى في التنقية ديالها البنات. اي produit درتو ليها من هنا كيتنقاو مزيان، غير هما ما كيبغوش تجرحوهم. انا خديت حتى المقيله ديالها الصغيرة، صراحة زوينه. وبالنسبة لهادو البنات راه مرة مرة كيديروا فيهم حتى هما promotion، حتى الطناجر ديالهم. وعاد غندوز معكم بالنسبة للجديد. المهم يقدر يكون في شي بلايص كانوا حطوه شحال هادي، mais بالنسبة لحدانا يلا حطوه. هادو البنات كتقدروا ديروا فيهم اي ديكور بغيتو. هادي زوينة هانتوما، حتى في الاعياد، المناسبات، يعني حتى بوفيه ديال الزيادة، اسبوع، اي حاجة كتكتبوا هنايا شي حاجة وتدوروا بالورد. المهم كيعطيكم هاد الفكرة هكا معجن، تقدروا ديروا هكا، تقدروا ديروا ورد، ديروا اي حاجة باش زوينة، يعني كتحط ما كتحتاجوش تقبوا الحيط. الثمن ديالها كيدير 2.49 اورو. فيها غير هاد les modèles هكا، شتو تقدروا تصبغوا ليه حتى هذا، ولا بغيتو تمشيو في le thème يعني اللي ماشي ليكم ديكور معاه. و les cache-pots عاود حيدا ولدي، les cache-pots عاود زويونين. انا صراحة خديت حتى هادو صدقوا ليا زوينين، حتى هادو خداهم هادي اللي كيديروا اورو و 99، هادو حتى هما زوينين، كيديروا فيهم اي حاجة بغيتو البنات. كما شفتوا البنات حطيت فيهم هاد les plantes غير باش نعطيكم فكرة كيفاش كيجيو. هانتوما هاد les plantes اللي هكا صغارين كيجيو تيحمقوا صراحة. بالنسبة للثمن ديال les plantes كيدير 6 5 6.99، ديت هذيك 95. هنا البنات بغيت نعطيكم غير فكرة هكا، نقدروا نديرو فيهم عاود هادو الحلويات وداكشي، كيجيو عاود زوينين هكا، نحطوهم مثلا في plat هكا كيجيو تيحمقوا صراحة. قولي رايكم حتى نتوما. المهم خلات الوقت قالت لي راه غادا للمغرب، تكيسي علينا اختي. احنا العام ما غاداش للمغرب، غنبقى فين ما كان شي جديد نشاركوه معكم. واللي مشات للمغرب عاود تصور لينا الجديد ديال المغرب. واللي غادي الله يديه على خير والله يسهل الامور للجميع يا ربي. المهم كيف ما شفتوا راه كاينين حتى هادو. من الفضة البنات كيتمشى هو الاولاني، ما كيبقاش ماشي بحال ال doré. دابا حاليا كلشي رجع للفضي اكثر، mais زوينين. كما شفتوا هادو البنات الفطور عاود جاو في هاد البلاطو زوينين تيحمقوا. هاد style اللي كيدير 38 سنتيم، تحطوا فيهم اي حاجة بغيتو صراحة غزالين. اللي تفكر الفطور ديال المغرب دير هادو، زيت زيتون زبيطه confiture، كيجيو فنين. كاين حتى هاد الطحانات البنات اللي دخلوهم من جديد 11.95، زوينين. كيفاش كتهز 500 ملي 250 واط، يعني كتلام فيها الفوق والتحت، الشرمولات وداكشي زوينين. وهنا ال produit بينك. المهم كاين هذا وكاين هذا البنات، هو راه هذا راه دايرين به ضجه، وني الصراحة ما المهم هذا راه جديد. هذا جربته الصراحة، ماشي شي حاجة اللي نقولوا واو واو، هذا واعر. الكريمة ديالو كتنقي، والمشكل ديالها هي كتخلي لكم الغبرة، يعني خاصكم تغسلوا بزاف د المرات باش تحيد لكم ديك الضبابه ديالته. mais هذا في الحوايج البيوض البنات خطير خطير، هذا ما كديروا لا جافيل لا حتى حاجة، كديروه غير هو صراحة واعر واعر هذا. المهم انا راه كنهضر لكم عليه. راني درت منه stock البنات. كتشوفوا راه هنا ما كيبقاش، راه بقاو غير خمسة ديال سميتو. انا كل مرة كنت كنجي، في الاول ديت شي سته، وكل مرة كنجي كندي واحد جوج، حيت vraiment عجبني. وفاش كتدخلوا البنات امازون ولا تدخلوا شي site، راه غير هذا بوحده البنات كيوصل شي 17 الاورو ولا شي حاجه. وهنا الثمن ديالو 4 5 4.97، يعني ما وصلش حتى 5 اورو. وعاد فيه العبار لداخل، يعني كتهزو غير بمعيلقه جوج راه كيضرب لكم ما شاء الله. غير انا صراحة كندير جوج ثلاثة منه، يعني كيرجع داكشي خطير. كاين هذا صراحة اللي جديد حتى هو راه مهم، دايرين هما pack البنات شي 25 الاورو يمكن ولا، دايرين هذا ودايرين هذا ودايرين الكريم. يعني زعما ال pack فيه بزاف وصراحة جاني غالي. بالنسبة لهنا راه رخيص. عاد هنا راه اكسيو راه زاد فيه، راه ما كانش هذا هو الثمن ديالو. المهم غنحاول نجرب هذا حيت بان ليا الشكل ديال هذا التبييض حتى هو. غندي واحد نجربه حيت انا كان عندي غير هذا، mais صراحة زوينين. المهم انا غنحطهم لكم حدا بعضهم باش تشوفوا المجموعة كامل. الكريم اللي ما بقاش كما شفتوا، هذا فيه بحال وهذا العادي، غيبان لكم الفرق. وعاد راه كاين واحد اللعيبات جابوهم جداد البنات قبل ما نمشي لكم برومو، حيت برومو الصراحة ما كاينش شي حاجة كثيرة كثيره. هادو شوفوا البنات شحال جابوا منهم، وني غير بلاستيك. مهم اللي باغا تعدي بيهم دير شي خريجة ولا شي نزاهة تكون فاعله تاركه، كيجيو زوينين. خذ la colle، خذ. كالك لا، خذ الاخرى jaune، ماشي لي الالوان. كما شفتوا البنات كاين حتى هاد les gourdes، هانتوما في البيض. عجبنينا هاد style ديالهم، هادو ديال الطفال البنات، هانتوما زوينين صراحة، حتى ال qualité ديالهم زوينه، كيديروا 5.95. المهم ال qualité راه ضروري مع الثمن زايد. وهنا الجديد البنات عاود في هاد les cloches زوينين، داير ليهم 4.95، مشكلهم زوين. انا حليت وحده شفتها، غادي نحلهم باش نشاركهم معكم، عجبني style ديالهم. هنا البنات انا حطيتهم هنا باش يبان لكم المنظر ديالهم، الصراحة فنين، الشوكولا، الكاطو، بزاف ديال الحوايج كيجيو زوينين. المهم انا نحاول نهزها كيف ما شفتوا بالرجيله ديالتها تتحمق. عجبوني هادو. Normalement هادو البنات راه كيديروا لهم حتى 15 اورو في شي بلايص، شفتهم انا في الزوديو وداكشي، هذا هو الاثمنه ديالتهم، mais فنين. المهم واخا هنا راه ما باينينش بزاف، خصهم شي بلاطو اللي يجيو طوالين هكا يجيو احسن من هذا الشكل. نشوف شي بلاطو طويل ورجع معاكم. هانتوما البنات خديت ليه بلاطو ديال العود هكا، كيجيو فنين، تقدروا ديروهم حتى مع هادو، mais هكا جاو احسن، جاو القياس ديالهم زوين. كما شفتوا البنات حتى هنا مع الفضي كيجيو غزالين تيحمقوا. انا نصوم شفتوا. المهم نتوما كتعاودوا ديروهم مع اللي بغيتو، كنتيش هما غير زاج عادي مع ال doré مع الفضي مع العود مع كلشي البنات، يعني كيجيو زوينين. وحتى في هاد les plateaux جاو زوينين حيت ما جاوش. هانتوما نحاول نهجن، يعني كيبقى تيساع وكيجيو عاود عطيني واحد المنظر اللي هماوي كيف ما كنقولوا. قولي رايكم حتى نتوما كيفاش جاوكم. المهم انا عجبوني صراحة كيف ما قلت لكم البنات. المهم هذا هو الثمن ديالهم وهذا هو الشكل ديالهم، ديروا فيهم اي حاجة ان شاء الله. حتى هادو راه مازالين متوفرين، ونحاول نقاسم معكم اشنو كاين وصافي. ونمشيو نشوفوا دابا البرومو اشنو فيها ان شاء الله. وهنا بالنسبة لهاد الشميعات، هاد اللون هاد العام صراحة زوين. مدخلين بزاف ديال الحوايج، معطي واحد المنظر اللي زوين. المهم بالنسبة للشمع داكشي اللي كان هو اللي مازال، يعني ما مدخلين زعما شي حاجة جديده. وبالنسبة les miroirs، كيف ما شفتوا، انا ولدي دار ليا بحال ما مع الفار، ملي كيشوفني كنصور كيجي قدامي بحال شي دبان. حيد، نوريكم هذيك المراية وكيجي قدامي. هادو البنات، المهم راه قلت لكم فيهم غير 48، راه ما فيهمش 50. هادو بالنسبة ديال 50، شوفوا الثمن ديالهم راه عاود زاد، يعني الثمن ديالهم اللي كان نازل غادي وكيطلع. وكاين حتى هادو اللي جايبينهم حتى في الكبير، هاد lampe de table فيها ال noir وفيها هاد اللي فيها شوية ديال ال doré من تحت، فنين. ودابا نمشيو للبرومو البنات. المهم هادو هما الحويجات اللي كاينين حاليا اللي جايبينهم جدادين. ندوزو له نشارك معكم اشنو حاطين بطبيعة الحال في برومو صافي. وبالنسبة للبرومو، كما شفتوا، سنيدلات، قشرات وداكشي في البينات. هادو كثير هادو البنات، اللي بغيتو تاخذوا خذوا هادو اللي طالعين هكا من القدام. هاد النصاصين كيبقاو كيتحيدوا. كاين حتى هادو راه نقصوا فيهم، ما عرفت صراحة شحال. في les vidéos قدامين راه غادي يبان لكم الاثمنه، ما عقلت صراحة على الثمن بالضبط. ما هادو يكون يمكن داروا شي 6 وشي حاجه، دابا دايرين لهم 85. ولا صراحة ماشي pratique، غير كتزيدوا ترونوا بهم راسكم وصافي. وحتى الخل هذا صابون ماشي خل. داروا، انا كنت عارفه غير الخل، دابا هذا داروه صابون، هذاك ديال الحجرة وداروه سبراي صابون مارسي. شفتوا، اول مرة غادي نرد ليه البال البنات. المهم كنت عارفه غير ديال الخل، كنت كناخذها كتجي ساهله هكا، كناخذ هي وبيكربونات، mais هذا صابون داير ليه اورو و 19 سنتيم. كتحيدو بهذوك les taches ديال الزعفران وداكشي. وهنا ناقصين حتى في هاد les paniers ديال العود، هكا شي tiroir ولا هذا كتشوفو فيهم فيطات بزاف تخربق. ما كاين ما احسن من البلاستيك صراحة، يتمسح يتغسل. كاين هادو تا هما نقصوا فيهم، وهادو خلاص هما راه نقصوا فيهم اللي déjà كنت شاركت معاكم، حتى هادو رجعوا نقصوا فيهم. المهم هذا هو الفيديو ديال البنات، غادي نحاول نشارك معكم المشتريات اللي خديت ان شاء الله. نقدر في هذا الفيديو، نقدر في الفيديو الماجي، المهم على حسب الوقت ديالي واش غيقدني ولا لا.